شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عيش طازة، ما صدقتنيش جبت روحي. شو هيك طازة؟ شوف اول مرة اشوفه هكا، تقول عنده صغار يخمم على عشاهم. اسمع لحظة برك نبربشوه نشيخوا عليه شوية. ها طازة شبيك تخمم ماكش كالعادة بيرارارو كي الجو ذاك. اسمعني الاولاد اخطوني، راني مانيش في سعني، نخمم عليكم راني. تخمم علينا؟ علاه فيش قام خويا ما هو لاباس. يا اخي ما تذكرش كورنا البارح مع بعضنا؟ ياي بلا ما خسرنا كرة الحومة الاخرى. يا طازة باهي اش صار احكي. ماني روحت direct دخلت دوشت، بعد ما كملت الدوش التليفون بدا برداك هزيت طلع شكون؟ سمية تحب ترجعلك؟ لا. هذيك اب ابتسامة متاعك؟ لا. يا مالا شكون؟ ميسي. ها؟ هذا ميسي بالرسمي اي هذاك هو ميسي اللي يكور. لا اسمع نجبد روحي راهو نجبد روحي. باهي يا خويا، ميسي حكي معاك بالعربي ولا بال anglais؟ ادي لا يا اخي ايش فيك يا اخي بهلول انت ولا ايش بيك؟ بالطبيعة ميسي يحكي بال anglais، وانا اخوك ماني قاري اللغات الكل وعندي جوي في l'Europe وباك تعرف ça va نسلك روحي في l'anglais في اللغات الكل. normal انت. باهي تشقالك ميسي من الاخر. ما هو ميسي حقه باش يعرس، عاد قاعد يدور في المراسين لوج على الرخام وال faïence، يا ملك مشى البطحه بتاع سيدي حسين يلقانا نكورو، قعد يتفرج قال شكون الطفل هذاك؟ يحكي علي انا راه مش عليك. انا تو يحكي علي انا، قال شكون السيد هذاك راني شخت عليه يكور professionnel. professionnel. ايك مش عرفت يا اخي كلمك حتى انت. يا طز يزي يا man خلي الطقس باهي ياسر الطز باش تسحب. اسس خليه يباهي يكمل. شنو جاوبته فاتشي الحكاية؟ لا صاحبي ما نجمش نمشي. شنو زاد باش تحكي لي لغة امي زهره وما نجمش وما نا. لا يا مالا شنو؟ ما نجمش نخليكم انتوما ونمشي، ماك تعرف في الحومه الاخرى متحالفه فيكم. يا ما تقوليش انت هذاك علاش ماكش ماشي لبرشلونة؟ لا صاحبي. يا مالا عليه؟ ما لا سايب علينا الولاد. يا ولد تكلم. خاطر ما لقوش ال pointeur نتاعي. شبيكم تصدقونيش؟ نجبد روحي. شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عيش طازة، ما صدقتنيش جبد روحي.